Alors, on passe maintenant pour les créances immobilisées à moins d'un an. Alors, فاش نهضروا على les créances immobilisées, تنهضروا على des créances اللي هما à long terme, اللي لا durée ديالهم تتكون نورمالمون فوق العام. والكريونس هو واحد المبلغ مالي اللي تنكونوا تنتسالوا لشي شخص ولا شي هيئه ولا شي مؤسسه. الوغ ملي تنكونوا تنتسالوا داك الفلوس تتسمى اون كريونس. الوغ هنا كما قلنا لي كريونس ايموبيليزي نورمالمون خصو يكونوا ا لون تيرم، ولكن الا طرات شي حاجه اللي خلاتهم ولاو ا كور تيرم، مثلا انا كنت تنسال شي شخص كما قلت ولا شي اونتربريز تنسالها شي فلوس، ولا شي سالاري ديالي تنسالو شي فلوس، ونورمالمون كنت داير مع على اساس ان داك الكريونس راه على مده فوق عام، 3 سنين 4 سنين 5 سنين، المهم فوق عام، ولكن تغيرات الامور ولا تقل من عام. مثلا قال لي لا صافي انا وليت غير من هنا شهرين غادي نخلصك وردك ديك الفلوس. الو هنا غيولي واحد التغيير طار لينا على هاد الكريونس هادي، في بلاصه ما كانت ا لون تيرم غترجع ا كور تيرم. الو في هاد الحاله شنو خصني ندير؟ غنقصها بيسكو تنهضر على لي كريونس ايموبيليزي، الوغ تيكونوا مع لي زيموبيليزاسيون، وبالضبط مع لي زيموبيليزاسيون فينونسيير. الوغ في هذه الحاله هذه تنحيدوهم من الاكتيف ايموبيليزي، يعني تنحيدوهم من لون تيرم وتنجيبوهم هنا مع لي كريونس اي لي تي في بي، يعني لي كريونس اللي هما ا كور تيرم، لان كما قلنا حنا هي من لون تيرم رجعت للكور تيرم، اذا تنقصوها من الاكتيف ايموبيليزي وتنزيدوا هنا لي كريونس. والعكس في حاله ما الا كانت عندنا شي كريونس سيركولونت، يعني كريونس ا كور تيرم، يعني ملي تنهضروا لي كريونس سيركولونت سافو لي كريونس اللي هما قل من عام، ولات بالعكس يعني ولات فوق عام. مثلا شي كليان كان خصو يخلصني من هنا 3 شهور ل 4 شهور، المهم على مده اللي هي قل من عام، ولا قال لي لاي سبب من الاسباب انه ما بقاش يخلصني يعني على اقل من عام، ولا يخلصني على مده اللي هي غتولي فايته العام. الوغ في هذه الحاله تتولي عندنا في بلاصه ما تكون عندنا اون كريونس اللي هي ا كور تيرم تتولي ا لون تيرم. في هذه الحاله شنو تنديروا؟ تنحيدوها من لي كريونس اي لي تي في بي هنا، يعني من لي كريونس اللي هما ا كور تيرم، وتنزيدوها في الاكتيف ايموبيليزي على اساس انها ولات ا لون تيرم. الو هنا غنرجعوا في البيلون ديالنا لهاد لي غونفوا هادو اللي عندنا هنايا. كما شفنا هنا عندنا واحد الغونفوا الاول على لي كريونس ايموبيليزي اللي كانت لا فالور ديالهم 40000 درهم. شنو قال لي؟ قال لي دون 10000 ا موان دان نو، يعني من هاد لي كريونس ايموبيليزي عندنا واحد 10000 اللي هي قل من عام. بيان، وهنا في الغونفوا الثاني عندنا على لي كريونس ديال لي كليون اي كونت غاتاشي. الو هنا كليون اي كونت غاتاشي اللي هو بيان سور تنعرفوه ديال لي كريونس. هنا شنو عندنا؟ عندنا 92000، مي قال لي واحد 20000 منها مالها ا بلوس دان نو. الوغ نورمالمون هنا لي كريونس ديال لي كليون اي كونت اتاشي راه تيكونوا قل من عام، هنا في هذه الحاله غيوليو اكثر من عام. هادشي اللي غينيسيسيتي بان غنديروا واحد لي غوتريتمون. الوغ هنا غندوزو طابلو دو غوتريتمون ديالنا هنايا. الوغ هنا غنقلوا هاد لي كريونس ايموبيليزي باش نديروا الغوتريتمون عليهم. الوغ كما قلنا هنا لو غوتريتمون شنو غنديروهم؟ هادو غنقصوهم من الاكتيف ايموبيليزي، المونطون اللي قلنا شحال هو 10000 اللي ولا قل من عام، اذا هنا غنديروا موان 10000 من الاكتيف ايموبيليزي، وغنزيدوه مع لي كريونس اي لي تي في بي اللي نورمالمون هما ا كور تيرم. Alors on passe maintenant pour les clients et comptes rattachés. Alors pour les clients et comptes rattachés, le renvoi الثاني شنو قال لنا؟ قال لنا دون 20000 à plus d'un an فوق عام. اذا هنا بيسكو ولات على فوق عام شنو غندير؟ غنقصها هنا من لي كريونس، يعني نحيدها من اللي هما ا كور تيرم، وغنزيدها هنا مع الاكتيف ايموبيليزي، ça veut dire مع لي كريونس اللي هما ا لون تيرم. Alors on passe maintenant tableau de retraitement، نكملوا لي retraitements اللي عندنا. شوفوا alors هنا les écarts de conversion. Alors بالنسبه لينا les écarts de conversion actifs sur éléments durables. alors là كانوا عندك des écarts de conversion au niveau de l'actif على les éléments durables، يعني les éléments durables يعني les éléments à long terme اللي غتلقاهم بيان سور كاينين في الاكتيف ايموبيليزي. كما شفتوا هنايا راه حنا واضعين واحد الشرط، si aucune provision n'a été constituée، ça veut dire الا ما كانت عليهم حتى provision، ça veut dire ما غندير هذا الغوتريتمون حتى ما تكون عليهم حتى بروفيزيون. الا كانت عليهم بروفيزيون في هذه الحاله ما غاديرش لهم الغوتريتمون، ما غتقيسهمش،
لان راه عليهم اون بروفيزيون. سا فو دير ديك الخساره اللي علينا راه درنا عليها اون بروفيزيون، يعني غطينا عليها باغ اون بروفيزيون، ما خصنيش ندير هاد لو تريتمون. اذا هاد لو تريتمون غنديرو في الحاله الا كان عندي هاد لي زيكار دو كونفرسيون ما عليهمش اون بروفيزيون. وباش غنعرف ان ما عليهمش اون بروفيزيون، سوا انهم غيقولوها لك في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، غيقول لك بان داك لي زيكار دو كونفرسيون راه ما عليهمش اون بروفيزيون، ولا العكس يقول لك راه عليهم اون بروفيزيون. الوغ الا قال لك راه عليهم اون بروفيزيون ما نقيسهمش، ولا قال لي بانه راه ما عليهمش اون بروفيزيون ندير لو تريتمون. وفي الحاله الاخرى شنو هي؟ انهم يقول لي عليهم والو. سافو غيكونوا عندي او نيفو ديال البيلون، غيكونوا عندي في البيلون، ولكن في لي زانفورماسيون كومبليمونتير ما غيقول لي حتى حاجه. سافو ما غينفي، ما غياكد بان عليهم بروفيزيون. في هذه الحاله هذه خصني ندير لو تريتمون ديالي. سي بيان. اذا لما قال لي عليهم والو نهائيا، ما قال لي عليهم حتى حاجه، غندير عليهم لو تريتمون. ولا الا قال لي راه ما عليهمش اون بروفيزيون، حتى في هذه الحاله هذه راه خصني ندير عليهم لو تريتمون. في حاله وحده ما نديرش لو تريتمون هي اللي قال لي راه عليهم اون بروفيزيون. الوغ لو تريتمون ديالي شنو غادي يكون؟ هنا شنو غنديرو؟ غنقصوهم من اكتيف ايموبيليزي وغنقصوهم لي كابيتو بروبر. علاش؟ دابا السؤال هو علاش؟ لان لي زيكار دو كونفرسيون بالنسبه لينا راهم خساره بالنسبه لنا، سي موان فالو. الوغ هاد لي زيكار دو كونفرسيون فوقاش تيكونوا في الحاله الا كنا مثلا تعاملنا بالدوفيز، يعني بالموني اللي هي اترونجير، يعني مثلا تعاملنا بالدولار ولا بالاورو ولا بالين ولا باي عمله بيان سور اللي هي من غير العمله المغربيه ديالنا اللي هي الدرهم. الوغ في هاد الحاله شنو تيطرى؟ لان تنعرفوا لو كور ديال الدوفيز يوميا تيتشونجا، وهذا الشيء تقدر بعض المرات يكون يمثل لنا خساره، وبعض المرات يكون ربح. الوغ في الحاله ملي تيكون بالنسبه لنا خساره، في هذه الحاله تيكون مش تنسجلوه او نيفو ديال الاكتيف. داكشي علاش لي زيكار دو كونفرسيون اللي عندنا في الاكتيف بالنسبه لنا سو سون دي موان فالو، خساره. لان هما شنو هما؟ عباره على سوا اون اوغمونطاسيون دو ديت او بيان اون ديمينيسيون دو كريونس. اوغمونطاسيون دو ديت يعني لا ديت تتزاد علينا، راه هادشي راه كاين في بلون كونطابل. مشيتو في لي زيكار دو كونفرسيون اللي كاينين في الاكتيف، سواء على الاكتيف ايموبيليزي ولا الاكتيف سيركولون، فهاد جوج الحالات غتلقاهم اوغمونطاسيون دو ديت يعني تيزادوا علينا لي ديت، ولا ديمينيسيون دي كريونس يعني لي كريونس ديالنا تيتنقصوا. وفي هاد الحاله بجوج راه بالنسبه لينا راه سي اون بيرت. الوغ بور سا شنو تندير؟ هاد لا بيرت هاد لا بيرت هادي الا ما كانتش عليها اون بروفيزيون، لان ما غطيناش عليها اون بروفيزيون، ضروري تنديروا هاد لو تريتمون هذا، اننا تنقصوهم الا كانوا ا لون تيرم، تنقصوهم من الاكتيف ايموبيليزي وتنقصوهم لي كابيتو بروبر. والا كانوا ا كور تيرم يعني على الاكتيف سيركولون كما تشوفوا هنايا، الوغ لي زيكار دو كونفرسيون actif sur les éléments circulants لا ميم شوز، هو ما خصهاش تكون عليه اون بروفيزيون. في هذه الحاله هذه تنقصوهم من لي كريونس، لان ا كور تيرم شنو تنديروا؟ تنقصوهم هنا من لي كريونس وتنقصوهم من لي كابيتو بروبر. لان علاش نقصوهم كما قلت في الحالات بجوج، يعني ا لون تيرم ولا ا كور تيرم، لان بالنسبه لنا سي اون بيرت. Alors on passe l'application ديالها في ليكزومبل ديالنا كما شفتوا هنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير ما هضريناش عليهم نهائيا. داكشي علاش في الاول قلت لكم من الاحسن انكم هما ولي زيموبيليزاسيون يعني لي زيكارت كونفرسيون ولي زيموبيليزاسيون نون فالور تبدا بهم هما الاولين، لان واخا ما يقولوهمش ليا او نيفو ديال لي زانفورماسيون كومبليمونتير وكانوا عندي او نيفو ديال البيلون، راه خصني ندير لهم لو تريتمون. تتبقى الحاجه الوحده انه ما تكونش عليهم اون بروفيزيون. بيان الو هنا ايكار دو كونفرسيون اكتيف كما شفنا هنا عندنا واحد ليكار دو كونفرسيون اكتيف مع لي زيموبيليزاسيون يعني على الاكتيف ايموبيليزي. ولا ميم شوز عاوتاني هنا عندنا ايكار دو كونفرسيون اكتيف على الاكتيف سيركولون. الوغ في جوج ديال الحالات خصني ندير لو تريتمون، بيسكو هنا كما قلنا الا جيت قلبت في لي زانفورماسيون كومبليمونتير غنلقى ما قال لي عليهم والو، يعني ما قالش لي راه عليهم اون بروفيزيون. الوغ هنا غناخذ écart de conversion actif durable, c'est très important لان كاين فرق في التريتمون ما بين durable و circulant. هنا شنو غندير؟ غنقصوا منين؟ غنقصوا من الاكتيف ايموبيليزي لان راه durable، المونطون اللي عندنا اللي هو 10000 اذا موان 10000، وغنقصوا منين؟ من لي كابيتو بروبر موان 10000 لان كما قلت بالنسبه لينا لي زيكار دو كونفرسيون اكتيف اللي هما تيكونوا في الاكتيف بالنسبه لينا راهم تيمثلونا دي بيرت. Alors on passe maintenant pour l'écart de conversion toujours actif ولكن على les éléments اللي هما circulants. Alors في هذه الحالة عاوتاني écart de conversion actif circulant. Alors في هذه الحالة كما قلنا غنقصوه منين؟ غنقصوه من les créances et TVP.
اذا هنا المونطون اللي عندنا اللي هو 1000 درهم، اذا نقصوه من لي كريونس اي تي في بي المونطون ديال 1000 درهم، ونقصوه اوسي من لي كابيتو بروبر موان 1000. الوغ هكذا تنديروا لو ريتريتمون دان لي زيكار دو كونفيرسيون اللي هما اكتيف. نعاود نذكر الشروط باش دير لو ريتريتمون. الوغ يكون عندك بعداك لي كار دو كونفيرسيون سواء الاليمون دورابل ولا سيركولون، ما تكونش عليهم اون بروفيزيون، ما تكونش عليهم اون بروفيزيون. دورابل نقصوه من الاكتيف ايموبيليزي ومن لي كابيتو بروبر، و سيركولون نقصوه من لي كريونس اي تي في بي ونقصوه اوسي من لي كابيتو بروبر. رجعوا دابا للطابلو دو تريتمون ديالنا، غنشوفوا دابا لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف sur élément durable et sur élément circulant. Alors هنا بالنسبه لينا لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف العكس ديال الاكتيف. الا كانوا لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف تيمثلوا لنا دي بيرت، الو هنا بالنسبه لينا لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف تيمثلوا لنا دي غان. داكشي علاش هنا في الطابلو دو تريتمون ديالنا تنقصوهم من لي ديت باش يعطيونا واحد ديمينيسيون في لي ديت، وتيتزادوا في لي كابيتو بروبر. غير هما الا كانوا على لي زيليمون دورابل تنقصوهم من لي ديت ا لون اي ا موين تيرم وتنزيدهم في لي كابيتو بروبر. ولكن الا كانوا على لي زيليمون سيركولون يعني على الباسيف سيركولون، الوغ في هذه الحاله هذه شنو تنديروا؟ تنقصوهم من لي ديت ا كور تيرم. ا كور تيرم ديال لا ديفيرونس ما بين لون تيرم والكور تيرم. الوغ الكور تيرم تنقصوهم من لي ديت ا كور تيرم وتنزيدوهم في لي كابيتو بروبر. بيان الوغ غنجيو هنا ليكزومبل ديالنا ونشوفوا واش عندنا دي زيكار دو كونفيرسيون او نيفو ديال الباسيف. وي الوغ عندنا ايكار دو كونفيرسيون باسيف هنا 3000 درهم في الفينونسمون بيرمانون. هنا فينونسمون بيرمانون تيمثل لنا لو لون تيرم. عاوتاني هنا عندنا لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف واحد 2500 في الباسيف سيركولون، وتنعرفوا بان الباسيف سيركولون تيمثل لنا الكور تيرم. الو هنا بالنسبه لهاد لي زيكار دو كونفيرسيون اللي هما باسيف ما عليهم حتى شرط، ما عليهم شي شرط. سا فو دير الا كانوا عندك او نيفو ديال البيلون ديالك يعني خصك دير عليهم الغو تريتمون، ضروري دير عليهم الغو تريتمون واخا ما يقول لك حتى انفورماسيون هنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. بيان بحال هاد ليكزومبل اللي عندنا ما عندنا عليهم حتى حاجه في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، وضروري خصنا نديروا عليهم الغو تريتمون ديالهم واخا ما قال لنا حتى حاجه، لان هما اون فوا يكونوا عندك في البيلون دير عليهم الغو تريتمون. الو هنا غنمشيو للطابلو ديالنا ديال الغو تريتمون باش نديروا الغو تريتمون ديال لي زيكار دو كونفيرسيون passif, c'est très facile. Alors, on va les écarts de conversion passif, les éléments durables. Bien. Alors, écart de conversion passif, les durables. Chou gna, faut le retraitement d'yana. Alors, on va les dettes à long et à moyen terme. Il y a les dettes à moyen terme. Hna, le montant d'yana, les 3000. Il y a moins 3000. Au fin, on va les capitaux propres. Hna, plus 3000. Alors, هذا هو الغو تريتمون ديالهم راه بسيط بزاف. Alors, on passe maintenant pour les écarts de conversion passifs ولكن عندنا les éléments اللي هما circulants. Alors, في هذه الحالة إلا كانوا على les éléments circulants شنو خصنا نديرو؟ tout simplement غادي نقصوهم من les dettes à court terme. عقلوا هنا لأن هنا على les éléments اللي هما circulants. غنقصوهم من les dettes à court terme وغنزيدوهم في les capitaux propres. إذا هنا les dettes à court terme نشوفوا المونطون ديالهم شحال 2500. اذا هنا موان 2500 وغنزيدوهم في لي كابيتو بروبر بلس 2500. نقصناهم من لي ديت ا كور تيرم وزدناهم في لي كابيتو بروبر. اذا في الحاله الا كان عندك دي زيكار دو كونفيرسيون باسيف دورابل ولا سيركولون في حاله بجوج تنزيدوهم في لي كابيتو بروبر. ولكن ملي تنقصوهم الا كانوا دورابل تنقصوهم من لي ديت ا لون اي موين تيرم، ça veut dire لي ديت اللي هما دورابل. ولا الا كانوا عندنا دي زيكار دو كونفيرسيون باسيف على الباسيف سيركولون يعني ا كور تيرم تنقصوهم من لي ديت ا كور تيرم وتنزيدوهم في لي كابيتو بروبر.